بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. حبيباتي المسكرين، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده بفضل الرحمن راجعه لكم بفيديو جديد. هنعمل مع بعض الفيش السريع باسهل واحلى طريقه ممكن تعمليها، وبامر الله ينجح معاكي من اول مره. يلا يا قلب اختك، لايك وشير واشتراك عندي في القناه لو اول مره بتشوفيني. والله العظيم هتستفادي مني كتير، وانا هستفاد منك ان انت دخلتي وشرفتيني وجبرتي بخاطري. ربنا يكبر بخاطركم جميعا، اللهم امين. يلا نقول بسم الله ونصلي على شفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وندخل على الفيديو على طول. مبدئيا علشان نبقى متفقين مع بعض، هتشتغلي بحليب او هتشتغلي بميه، الاتنين هينفعوا بامر الله. انا كان عندي لبن حليب قلت اشتغل بيه، يطلع كده جميل، اللهم بارك. معايا كوبايتين من اللبن الحليب، اللهم بارك، كامل الدسم زي ما انتم شايفين كده، اللهم صل على النبي. معايا كمان كيس من الخميره الفوريه او معلقه كبيره من الخميره الفوريه. تعالى اقولك على تكايه حلوه كده تعمليها قبل ما تضيفي الكركم. قبل ما تضيفي الكركم يا قلب اختك، انخليه كده على مصفى صغيره علشان يبقى ناعم كده وجميل في قلب الفايش. التكايه دي مش هتلاقي حد يقولك عليها خالص. اللهم صل على سيدنا النبي. بعد كده حطيت نص كوبايه من السكر، يعني حوالي 5 معالق كبار من السكر، بيخلي الفايش بتاعنا طعمه جميل كده، اللهم بارك. بعد كده يا ست الكل معايا كوبايه الا ربع من الزيت، عليهم ربع كوبايه من السمنه. عايزه تضيفي كله زيت مفيش مشكله، ولكن حته السمنه اللي احنا حطيناها دي بتدي نعومه كده في قلب الفايش، اللهم بارك، زي العسل. ضفت كل المكونات على بعض بالشكل ده، وهقلبها بقى بالمضرب السلك لما كل حاجه تدوب معايا، السكر بالكركم بكل حاجه. لو انتم ملاحظين انا ما ضفتش اي الوان صناعيه ولا كمان ضفت زعفران، لان بودره الزعفران بتبقى لون مش اكتر، فانا حبيت اخليها بالكركم بس كده على طول. طعم وريحه حاجه كده، اللهم بارك، احلى ما بتشتريها من الافران. تعالي بقى يا ست البنات نجيب كيلو دقيق سايب من عند العطار، انا كنت جايباه ب20 جنيه. بس عدي دقيق كده على ما ادخل الاول علشان يبقى كده، بصوا الفايش يقرمش ونعومه حاجه كده، اللهم بارك. نخلت كل الدقيق، اللهم صل على سيدنا النبي. معايا كمان ربع معلقه صغيره الملح، وبعد كده قلبتها على الدقيق، وزيها بالظبط ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر. طيب انت بتحطي بيكنج باودر ليه يا دعاء؟ انا بحط البيكنج باودر يا بنات علشان تبقى الفاشيه كده هشه مش مكتومه، زي ما شفتوها كده في بداية الفيديو. معايا بقى تكاية حلوة، يا تضيفيها يا ما تضيفيهاش براحتك خالص. معايا معلقتين كبار من السمسم، بس قسما بالله اضافة السمسم بتخلي الفايش يروح حتة تانية خالص. مش هتلاقي الحاجات دي عند الافران خالص، هما بيعجنوا بمية، مش بيحطوا سمسم، مش بيحطوا المكونات القمر النظيفة اللي احنا حاطينها دي. بص بقى يا قلب اختك، الكوبايه اللي كنت حاطه فيها السمنه والزيت مليتها جنبي كده ميه، وركنتها جنبي علشان لو احتجتها ولا حاجه. واللهم صل على سيدنا النبي. هبدأ أسمي بالله وأعجن بالشكل اللي انتم شايفينه ده. في البداية كده حاول أدخل كل الدقيق في قلب السوائل. عايزة أقول لكم من أحلى وأسهل الوصفات اللي أنا بحب أعملها في المخبوزات هو الفايش. جربوا الطريقة دي بأمر الله هتنجح معاكم من أول مرة. طعمه حلو جدا، مشبع، والولاد مش هيبطلوا يطلبوا منكم. كوباية شاي بحليب كده الصبح جنب وحدتين فايش، انسي الدنيا وما فيها. ينفع تعمليه بقى في الصيف في الشتاء براحتك، انا بحب اعمله في كل وقت. فطبعا حبيت اشارك معاكم وصفتي النهارده، زي ما قلت لكم اكتر من فيديو انا مش بنزل اي وصفه غير لما اكون مجرباها في بيتي مره واتنين وتلاته، وفي الاخر بنزلها لكم انتوا. بص بقى يا ست الكل، كوبايه الميه اللي جنبي انا اخدت منها كده نص كوبايه، وبدات اللهم صل على سيدنا النبي اعجن. طبعا لو احتجت تاني انا هاخد، مفيش مشكله. شايفين بقى، اللهم صل على سيدنا النبي. اعجني بقى في الوقت ده عجنه محترمه لغايه ما الطبق بتاعك كده يبقى نظيف وزي الفل كانه مغسول. شايفين بقى الجمال؟ الطبق اللهم صل على النبي كانه اتغسل، اللهم بارك، طريه جدا جدا جدا، وفي نفس الوقت مش بتلزق في ايديا، حاجه كده اللهم بارك. فين اللايك بقى يا قلب اختك؟ حط اللايك الحلو من ايديكي، واعملي مشاركه للفيديو، وكومنت قمر زي كده، ربنا يكبر بخاطرك يا رب، اللهم امين. بعد ما عجنت العجينه عجنه محترمه غطيتها كده بكيس بلاستيك، واللهم صل على سيدنا النبي، وغطيها كمان بفوطه، واسيبها حوالي تلت ساعه نص ساعه. طبعا انتوا شايفين الجو عامل ازاي، فمش هتاخد وقت معايا خالص. تعالوا بقى نشوف بعد بالظبط نص ساعه. انا كنت اتلهيت عليها شويه فسبتها براحتها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا اتفاجئت من الخمر بتاعها، شايفين الجمال، اللهم بارك. ومن نجاح عجينة الفايش لازم تسيبيها تاخد راحتها في التخمير، يعني ترفع كده ما تقلقيش خالص. اللهم صل على سيدنا النبي. ههبط بقى كل الخمر اللي فيها بالشكل ده، وبعد كده ابدا اقطعها على 3 4 5 براحتك. انا بالنسبه لي قطعتها على 3. اخر طبعا جزء من العجينه حسيت ان هو صغير شويه، فاخدت الحته الباقيه وجمعتها عليها بالشكل ده.
شايفين طراوة العجينة عاملة ازاي؟ اللهم صل على النبي. والله العظيم من انجح الطرق، مش هتبطلي تعملي الفايش لما تشوفي الطريقة دي. امشي على الخطوات زي ما انا عاملاها كده بالظبط، بامر الله يطلع معاكي احلى من اللي انا عاملاه. ومش هنشتري حاجة من بره، لان كل حاجة دلوقتي بقت غالية جدا جدا. يعني الحمد لله على كل شيء. بصي بقى يا ست البنات، انا ما سبتهاش ارتاحت ولا اي حاجة. انا اخدت كده اول كورة كورتها على الرخامة بتاعتي نظيفة وزي الفل، وبدأت اسمي بالله وافردها بالنشابة بالشكل ده. بس عايزه اقول لكم انا ولا حاطه ماده دهنيه ولا حاطه دقيق ولا الكلام ده كله. حذاري تحط دقيق او ماده دهنيه تاني، هي فيها دهون كفايه الحمد لله. طبعا انا في البدايه ببططها بايديا شويه، وبعد كده بحاول بقدر الامكان اعملها مستطيله بالشكل اللي انتم شايفينه ده. شايفين بقى لونها حلو ازاي؟ ولا حطينا لون زعفران ولا حطينا لون غذائي ولا اي حاجه. اللهم بارك. شويه الكركم خلوا العجينه تحفه. بعد ما فردتها حوالي نص سنتي، بسمي بالله وببدا ارولها بالشكل ده، كانك بتعملي رغيف فينو بالظبط. قفلي برضو من الجناب وقفليها كويس جدا علشان ما تفتحش معاكي في قلب الفرن. وبكل ما انا بقفل بحطها في ارضيه الصينيه. تمام كده، يا رب كل حاجه تكون واضحه قدامكم. طبعا بعد ما قفلتها كويس برولها تاني كده، اللهم صل على سيدنا النبي، على الرخامه. وبعد كده زي ما بقول لكم مكان ما قفلت واحطها في قلب الصينيه. الصينيه بتاعتي دي انا كنت حاطه لها ورقه زبده علشان الصينيه قديمه شويه، فحبيت احط لها ورقه زبده. لكن انتوا مش مجبرين خالص تحطوا ورق زبده. خلصت اول واحده اللهم بارك وغطيتها بكيس بلاستيك، ونرجع نشكل تاني واحده. نفس الكلام برضو، بدات افردها على الرخامه وعملتها مستطيل، وبدات ارولها على بعض بالشكل ده. اول ما تبداي تروليها بتبداي تقفلي كده بصوابعك وتكري على طول ورا بعض بالشكل ده. تقفلي من الجناب يا ست الكل، وتقفليها كويس جدا جدا كانك بتقفلي فينو. وبعدين بتروليها تاني على الرخامه، ومكان ما بتقفلي بتحطيها في قلب الصينيه. والنبي شفتوا اسهل من كده؟ مفيش اسهل من كده خالص. بص بقى يا ست الكل، اللهم صل على النبي. حطيت الاتنين جنب بعض بالشكل ده في الصينيه، وطبعا سايبه مسافه بينهم علشان طبعا لسه هيختمر تاني. بس حاولي بقدر الامكان تظبطي الرغيف بتاعك بالشكل ده. حطيتها بكيس بلاستيك وكمان غطيتها بفوطه. واخر واحده طبعا عملتها مع نفسي، وهحطها في القالب ده اللي هو بتاع التوست. هحطها بالشكل دوت علشان برضو تختمر معاهم بنفس الشكل. طبعا القالب اللي معانا انا كنت دهنه بسيطه من الزيت. نفس الكلام اغطيه برضو بكيس بلاستيك وفوطه، واسيبهم بقى لما يختمروا كلهم مع بعض. تعالوا نشوف بقى بعد ما اختمروا تاني، اللهم صل على النبي، حجمهم تضاعف اللهم بارك بالشكل اللي انتم شايفينه ده. شايفين الجمال؟ اللهم صل على النبي. اعملي الحاجه كده بمزاج وسمي بالله وصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. وانت واقفه في المطبخ طول الوقت اعرفي ان الحاجه هتطلع معاكي اللهم بارك بالزياده. شايفين الجمال؟ ما شاء الله. طبعا معظمنا وكمان الافران مش بيدهنوا وش الفايش باي حاجه خالص قبل ما يدخلوه الفرن، لكن عند اختك دعاء حبيبتك بتحب تدلعكم. انا معايا البخاخ القمر دوت، كانت بنتي حبيبتي جايبهولي، حطيت فيه اقل من ربع كوبايه من اللبن. شايفين انا بحط لكم اللبن على ايدي علشان اقول لكم ان ده لبن. تمام كده. وابدا اسمي بالله ورشرش على الفايش بالشكل ده. انا ما حبيتش ادهن بفرشه علشان الخمر بتاعنا ما يهبطش. في الوقت ده بقى انا كنت شغلت الفرن قبلها ب10 دقايق. دخلت الفايش اللهم صل على سيدنا محمد في الرف اللي فوق النص، يعني خليه عالي شويه، وما شغلتش عليه الشوايه خالص، هو ياخد لون براحته. طبعا الفايش بيدخل على نار عاليه وبعد كده بتهدي النار لوسط. شايفين بقى الجمال؟ اللهم صل على النبي. اختمر صح اللهم بارك، حاجه كده زي الفل. بصوا بقى عايزه اقول لكم للاسف التصوير قطع معايا هنا وانا ما كنتش واخده بالي خالص. المهم انا كنت طلعت الفايش وسبته هدي شويه وقطعته زي ما انتم شايفين كده، ومش هي دي الكميه كلها. اللهم صل على النبي. انا عندي الولاد هنا اللهم بارك كانوا بياكلوه وهو طري. بصوا بقى انا بقول لكم انا قطعته ازاي. طبعا لازم يكون عندك الترانش دوت او سكينه مشرشره وتبداي تقطعي بيها بالشكل ده. والافضل ان انت تسيبيه لتاني يوم لما يبرد تماما علشان ما يتكسرش معاكي ولا اي حاجه. ولكن للامانه انا ما كملتش فيه ربع ساعه وبدات اقطع فيه. شايفين؟ اللهم صل على النبي، طري ومفرغ ازاي من جوه، اللهم بارك زي الفل. من انجح الطرق زي ما بقول لكم، جربوها وعلى ضمانتي بامر الله تدعوا لي. طبعا انا قطعت كل الكميه اللهم صل على سيدنا النبي، ورصيتها في الصواني ودخلتها طبعا الفرن لما طبعا تاخد لون، وبعد كده بقلبها، وهكذا لما بخلص كل الكميه. شايفين بقى؟ ما شاء الله انا رصيت الفايش كله على شبكه الفرن وكمان في الصينيه. كل لما بتاخد لون بقلب تاني الفايش على الجنب التاني لما كله اخد لون بالشكل اللي انتم شايفينه ده.
شايفين بقى الجمال؟ اللهم صل على النبي. والله يستاهل لايك منكم وكومنت قمر كده تجبروا بخاطري علشان استمر واتشجع كده وانزل لكم احلى الوصفات بامر الله. شايفين قد ايه مقرمش وجميل؟ اللهم صل على النبي. كله اخد لون موحد، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. انا مش هشكر في الوصفه بتاعتي، انتوا بقى نفذوها وبامر الله تعجبكم. رايكم كده في الوصفه دي تاخد كام من 10؟ بامر الله انتوا هتدوني 10 من 10. بحبكم جدا جدا، وربنا يكبر بخاطر كل اللي بيكتب لي كلمه طيبه ولو بالمثل. ربنا يسعدكم ويديمكم لقلبي يا رب، اللهم امين. انا كده خلصت فيديو النهارده. يا رب الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه ولو بحاجه بسيطه. كالعاده حبيباتي المسكرين، لو استفدتوا النهارده من الفيديو لايك وشير واشتراك عندي في القناه لو اول مره بتشوفوني. دمتم في امان الله، اسيبكم في حفظ الرحمن واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.